بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم. إخواني الكرام، أخواتي الكريمات، مرحبا بكم مرة أخرى على القناة ديالنا، وتنتمنى لكم الصحة والعافية إن شاء الله للجميع. إذا من بعد الغياب اللي كان دام طويل بزاف، اليوم رجعنا لكم يعني باش نكون عند حسن الظن ديالكم ونشاركوا معكم جميع الأشياء اللي تكون إيجابية بالنسبة للمتتبعين ديالنا. إذا أول شيء من بعد ما راسلنا الإخوان المتتبعين ديالنا على كيفية يعني إدخال قناة الرياضية أولمبيك، يعني مجموعة من الإخوان ما عندهمش يعني هذه الرياضية، هذه قناة الرياضية أولمبيك، ما عرفوش كيفاش يمكن الإضافة ديالها على جهاز الريسيفر. إذا أول خطوة غادي نديروها إن شاء الله بأنه وهي خطوة سهلة وسهلة جدا باش يمكن لنا ندخلوا هذه القناة. إذا أول شيء نمشيو يعني القناة المغربية العادية الرياضية، قناة الرياضية العادية اللي عندنا على هذا الشكل هذا، تنقبطوها كذا ونخليوها. من بعد يعني عندها تكون عندها نفس التردد. من بعد هذه نمشي للموني ديال عند جهاز التحكم عن بعد، ثم قائمة ديال التركيب، ثم ندخل لهذا التركيب. من بعد تلاحظوا 11514 و 27500، هذا هو تردد القناة الرياضية العادية، وهو كذلك نفس التردد ديال القناة الرياضية أولمبيك اللي يمكن لينا تا هو غادي ندخلوها يعني بهذا نفس التردد. إذا ما علينا إلا نهبطوا إلى الأسفل، نجيو هنا عندنا قناة مجانية، نعم نخليوها هنا. في القمر اش نديرو؟ في القمر غادي بغينا حنا التردد، لأننا حنا بغينا ندخلو التردد، هذا هو التردد اللي محتاجين ليه باش نشدو القناة. إذا حنا ما غاديش نديرو مثلا مجموعة الأقمار أو بحث عشوائي أو القمر، إذا غادي ندخلو عن طريق التردد كما تلاحظوا. وهنا غادي نمشي وندير يعني ضغط على OK هنا كما تلاحظوا. نضغطوا على OK، ثم تقول لنا هل تريد الحذف البرنامج؟ تنقول ليه لا، تندير OK مرة أخرى، ثم بحث بالشبكة لا، ثم نخليه على هذا الشكل. غادي يشوف لي يعني هذا التردد هذا واش كاين. كما تلاحظوا دابا راه دخل ليا يعني ضاف ليا القنوات اللي عندها هذاك التردد ديال 11514 اللي فيه مجموعة من القنوات المغربية، ونشوفوا يعني واش دخلات القناة ديالنا أولمبيك. كما تلاحظوا ها هي قناة أولمبيك اللي ضافت عندنا على جهاز الريسيفر. كما تلاحظوا اللي جينا غادي نلقاو نفس التردد اللي هو 115 14 11514 vertical 27500. غتلاحظوا كذلك غادي تلاحظوا القناة الأولى لها نفس التردد. هذا ما كان في هذا الفيديو، ونتمنى لكم يعني نكون خفيف عليكم، ونتمنى تستافدوا من هذا الفيديو هذا. والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله باذن الله.